لا هيك انت بدك تبعدني شوي من هون بدك قاطع. ها ها انا هلا يضل معك. ها اعطيني تحت تحت عندي. يلا حط حط شوف مو مبين عندي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. تمام. خليك هيك عم تصور بدون سيكال، بس صور live انا، ها live على الفيس. فوت عنده. انا اخر شيء، انا اخر شيء خلصنا مصعب حبيب القلب. حبيب القلب، الله يحييك، الله يخلينا، الله يخلينا. يلا تفضل. انا بكير الساعة او اذا هذا الشهر الرابع كمان. ايه ان شاء الله. 4 7 4 7 كان. انا الشهر السابع. انا الشهر الرابع. بس اجلنا له يا شيخ. عسى على خير. ايه ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب. ما في فرق، ما في فرق، ولكن يا معروفة. ان شاء الله بال عن الارجاء. امين امين امين. الله يسلم ايديك ان شاء الله يا رب. ايه سبحان الله، سبحانك يا رب. هات اقعد هنيك انا. يلا يلا. ها بسم الله الرحمن الرحيم. يلا حيجيبهم. ما بس موجود، موجود خلص. ابو محمد الورد، الله يسعدك. ان شاء الله ما تبلع، ان شاء الله ما تبلع القعده يا عريس، يا عريس ان شاء الله ما تبلع القعده. الله يسعدك. شو حجي؟ احكي شو حجي؟ سلم. الله يخلي لي اياك، ان شاء الله عبالك. تفضل تفضل حجي. انا بشجعك، انا بشجعك. لا لا هو بالعكس، ما هو باللي عادي منتني له. بس هلا بعدين يعني هو عم يدور. يا جماعة الخير يلا شدوا للناس. هاي العريس ليكو، شوفوا لي إياه. شوف شوف شوفوا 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 شلون مستحي وخجلان. هاي براء الولد، الله يخلينا اياك يا رب، الله يخلينا اياك، تاج على الراس والله، الله يخلينا اياك، الله يخلينا اياك يا رب، الله يبارك فيكم يا حق. فرجينا فرجينا اسنانك ابو جواد، ابو جواد فرجينا اسنانك. لك شو مستحي. امين يا رب. ابو جواد الورد. الله يسعدكم، الله يسعدكم ربي، الله يسعدكم، الله يسعدكم ربي. ما بيحق لي فنجان قهوة مرة معلم بالله. ايه سلم لي عليه. ايه انا براسي، ها انا براسي بروح لعنده. جوز خالتك بيسلم عليك، خود سلم على الناس. جوز خالتك احمد. ابو الصهر الله يخلينا اياك يا رب. يلا هاي العريس هذا الله يخلينا اياه يا رب. هذا السند، هذا السند والله، والله هذا الروح طروق والله، الروح طروق هذا. ان شاء الله ما تبلع يا عريس، لكن ان شاء الله بفرح لك في عرسك وبركض هيك هيك درقل درقل درقل. هلا بدنا نعمل له عراضة. هلا هلا العراضة، طولوا بالكم، شوفوا عراضة حلوة. يلا ولك الله يسعدك، لك الله يسعدك يا رب، لك الله يسلم ايديك. والله ده كم يوم جاي جايني هلا ولا جاي؟ ابراهيم الله يبارك فيك، سلم عليك. والله هيك. الله يعطيكم الف عافية يا رب، اللهم امين اللهم امين. ادعوا ادعوا لنا بالتعليقات من القدس، بيقولوا طارق من القدس عم يدعوا لك ان شاء الله التمام على خير. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا فيكم، يا اهلا وسهلا. امين امين، اهلا وسهلا يا الحبيب محمد الورد، الله يسعد قلبك محمد الغالي حبيبي. شو هو؟ اول واحد ياخذ. طيب والمشاهدين ما بدهم محلايات معلم؟ الله يبارك فيكم يا رب، الله يبارك فيكم. هذا العريس، هذا السند، هذا السند خلي لي قلبي انا. هذا العريس الورد حبيب قلبي سندي والله، سندي هالطروق. ان شاء الله بتقبرني شبوبية يا رب، ان شاء الله بتقبرني. ايه اخي العريس، اخي وسندي وتاج راسي والله. عندي جزيرة صدر. فاضي هلا بعد شوي. يعني يعني ان شاء الله ما تطلع. ايه كتبوا الكتاب يعني مش الحال، حكوا كتبوا الكتاب. طارق أعوذ بالله، ولا بخليه يتعلم اللغة الألمانية نهائي. السويد بلا إيش بلا فيش بلا فيش. أنا السويد. نظام الله شو؟ هو صعبة بس أريق باللغة، باللهجة بكذا. إيه أريق. تفضل، عم يزلغطوا لك، عم يزلغطوا لك بالتعليقات العالم، انبسط. انا ما بدي اجي على المانيا ابو سليمان، ابو سليمان ما بدي اجي على المانيا. ان شاء الله، الله يعطيكم الف عافيه يا رب حبيبات قلبي. الله يسلم ايدكم، الله يسلمكم. يا رب. لك الله يسعدكم، الله يسعدكم ربي، ان شاء الله هيك بشوفكم باعلى المراتب. الله. هيا هيا يا عريس يا مزيونة، عم يغنوا لك بالتعليقات. الله يسعدكم ربي، ان شاء الله بتشوفوا حالكم هيك عقبال الناس العزابية يا رب كمان. الله يسعدكم إلهي. الله يسعدكم، الله يسعدكم. والله يا ميت مرحبا، الله يسعدكم. هلا في زفة العريس كمان، هلا بدنا نعمل له هذا هيك مرتبة. ظرف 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 يا ميت، اهلا وسهلا فيكم. وصل يحكي والله، هلا بيجي. اللهم يتمم على خير يا رب، اللهم تمم على خير. يسعد مساك يا رب، يا اهلا وسهلا. ان شاء الله تمام على خير. شو؟ ما عندي اسود، انا عندي اقوى من الاسود، انا اكثر اكثر. لا تيك توك خليناه للناس. لا بالعكس والله، لا الفيسبوك اربح بكثير. لك حتى المصلحة هون يا جماعة الخير. الله يبارك فيك يا رب، الله يبارك فيك يا وسام ورد. إيه الله يسعدك يا رب. تمام على خير. لا عم يحكوا على التيك توك يا جماعة الخير. آخر شيء، آخر شيء، أنا آخر شيء، اتركني آخر شيء. حللهم اياه بكره على التابلو قبض عليها. والله بس. هي الوالد وهي الطروق. طبعا هي الوالد وهي أخي طارق العريس. العريس مستحيل لسه، العريس مستحيل ما بيقفل. العريس مستحيل. هلا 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 هلا، منورين جميعا. الله يعطيكم الف عافية يا رب. هلا بدنا نكتب له الكتاب ان شاء الله على ورقة في شهود، لانه بعدها بنعمل له زفة العريس ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله عقبال كل العزابين الموجودين هون. احلى السلام عليكم حجي. الله يسعدك، الله يسعدك يا رب، وافرح فيك حبيبي يا رب، بصحتك وسلامتك. ان شاء الله اولاد اولاد. شو يا قلبي؟ قلت لك اخر شيء، انا تركني ما بيأثر، تركني انا اخر شيء بشرب عادي، ما في مشكلة. زبط لي امورك انت، زبط لي امورك. شوفوا لي العريس الثاني. شو عريس حبيبي. الله يسعدكم ربي. ما شاء الله يسعدكم يا رب، الله يسعدكم يا رب. بسم الله. يا بس نسلم على الناس ثواني شوي، لازم نسلم. تاج راسي يا ابو محمد الحجي، شلونك؟ الله يسعدك يا رب، الله يخليك. وين بألمانيا؟ ايه حاليا بألمانيا العرس ان شاء الله. ان شاء الله بألمانيا. الله يسعدكم ربي. الله يديم هيك علينا الفرحة وعليكم بجاه حبيبنا محمد، ويجوز العزابية كلها يا رب، ويديم الفرحة على قلوبنا وقلوب كلنا إن شاء الله تعالى. هلا بنكتب هلا إن شاء الله الأمين، ونعمل له زفة، بنكتب زفة العريس إن شاء الله. هلا بدنا نكتب، ما بدنا نكتب؟ بدنا نعمل له الزفة، لأنه بدنا نعمل له الزفة. لا أنا ما دخلني، أنا ما دخلني. ما بيصير. الله يديم، الله يسعدك يا عم. كان بدنا نعمل له عراضة، بدنا نوصف لك عن شو بدنا نوصف له. بسم الله الرحمن الرحيم. بعدونا الصحون شوي. هذا كلام. يلا يا رب. يلا هلا فينا نفتح الصوت، لانه كان عم يحكي يعني في امور خاصه ما فينا نطلع على. ان شاء الله ما تبلع. هذا السند، هذا ظهري، هذا نكتب فيه ظهري. والله والله روح قلبي هذا. ان شاء الله ما تبلع يا رب. الحجي هون، الحجي كمان، الحجي. هلا يا جماعة الخير، شو بكم؟ اعملوا لنا لايكات، كومنتات، ارفعوا لنا الشيرات. شو الحكي؟ عرس اخي هاد، هذا عرس اخي. يلا يا جماعة الخير، خطبة الغالي. يلا يلا يلا، قولوا يا رب. ايه ايه، ها احسن. يلا يا رب، قولنا التعليقات. يلا بسم الله، يلا ها، برافو. عرس الغالي هذا، عرس الغالي. ايه ايه تمام. يلا يا جماعة الخير، شو بكم؟ شدوا عرس الغالي هذا. يلا يا عليكم يا رب. شو الحكي؟ يلا ان شاء الله هيك عقبال الكل يا رب، يا حبيبنا محمد. يلا عقبال الكل يا رب. خالصين. طيب يلا نسكر هلا، وقت يكون في زفة ان شاء الله. هلا شو اسمه بنظبط الامور. لا مو هلا الزغلوطة، هلا شوي كان عم يحكوا للجماعة، هلا بعدين بس. يلا برجع لكم بال live الثاني ان شاء الله. يلا سلام. قصدك.